سلام سلام فراشاتي، كعشيتو كي راكم دايرين، كي راكم مع الصحة؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وهانيين وفرحانين ومستيكين، ويلقاكم la vidéo تاعي في اتم الصحة والعافية. وانتي يا ميمتي واختي وصاحبتي وخالتي ما تنسيليش هذيك فتاة ال j'aime، باذن الله تزهالك الايام. يلا نبدو la vidéo تاعنا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كيما عودت خياتي، اليوم جيتكم بوصفه تاع دونات المقلات، وان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجي شابه، تجي تهبل، تجي قطن، ما تجي شاربه كاع الزيت، شابه على تاع المحلات. البنات خياتي وصفه سريعة اقتصادية، يلا اختي وداعا للكسل، في 5 دقائق توجديها. دوك ن partager معاكم كاع المكونات، واش ندير فيها واش ما نديرش، تبعوني البنات خطوة بخطوة، وان شاء الله تنجحوا وان شاء الله تنال اعجابكم. شوفوا البنات، نحتاجوا مغرف صغيرة خميره كيميائية ومغرف كبيرة خميره الخبز كيما راكم تشوفوا البنات، هذا واش نحتاجو. وهنايا مغرف كبيرة تاع دهان، انا درت دهان صول، وانتي حبيبتي واختي لك الاختيار. وهنايا la vanille، درت مغرف تاع ام وليد، la vanille تاع ام وليد فيها واحد الريحة تهبل، وسر البنه تاعها مغرف كبيرة تاع لحظة الشيرات خياتي. ونحتاجو كاس كبير صامت تاع حليب كيما راكم تشوفوا البنات. وهنايا 4 مغارف سكر، السكر العادي شيرات خواتاتي. وانا تعرفوني نبغي الليمون ونموت عليه، انا درت قشور الليمون ما نكذبش عليكم الشيرات. ونحتاجو 2 بيض كاملين كيما راكم تشوفوا. والتزيين الشيكولا تاع دادا و vermicelle ولا زق الفار كيما نقولوا له في الغرب الشيرات. ويلا نبدو على بركة الله. شوفوا الشيرات، نجيب الطاوه تاعي، شوفوا عقلي كي راه مودر باش نشعل بالبريكه تاع الغاز، روحت جبت بريكه وشعلت. شوفوا الشيرات رانا مع الحفظة، الله المستعان. شوفوا درت الطاوه تاعي وندير كاسي تاع الحليب عليها، بسم الله، ونزيد ندير عليها ديك المغرف تاع دهان الشيرات، وندوبو كل شيء مع بعضيات حتى يذوب لنا الدهان الشيرات. شوفوا لا حسينا به حامي حتى يبرد، عاد نديرو في ال récipient ونديرو عليه المكونات شيرات خياتي. شوفوا قد ما حمالي الحليب، قعدت ندوب في الدهان تاعي، ومن بعد قلعت على النار ما خليتهاش يفيض، وقعدت ندوبها غير على هذاك الحمان. وهنايا جبت ال récipient تاعي كما كنتم تشوفوا البنات، وقارحت للحليب مع الدهان حتى بردوا شوية وحطيتهم كيما راكم تشوفوا خواتاتي. والله يا شيرات هذه الطاوه شريتها غالية، وكي ندير فيها الحليب تقعد تنحرق لي في الجناب، والله ما فهمت الشيرات. وهنايا درت هادوك قشور الليمون، تعرفوني نبغي الليمون ونموت عليه البنات خواتاتي. ونديرو كاع المكونات تاعنا حاجة بحاجة. هنايا درت الخميره الكيميائية مع خميره الخبز، ونزيدو هذيك la vanille، الله الله وريحه الكوزينة كي بدات تعبق الشيرات. وندير السكر تاعي ونديرو مغرف لحظة، هذه هي سر البنه الشيرات، تجي شابه. شوفوا خواتاتي، ونديرو هذوك 2 حبات بيض البنات، ونجيب ال fouet تاعي ونخلط كاع المكونات مع بعضياتها حتى يذوب لنا السكر مع البيض، كلشي يتخلط مع بعضه الشيرات خواتاتي. شوفوا كيما راكم تشوفوا البنات، ايوا. وجبت الفرينة تاعي اللي كنت مغربلتها من قبل، ونبدا نخلط بال fouet. كي نحس باللي في يديا ثقلت العجينة نحط ال fouet، ودوك نوريكم باش نخدم البنات. تبعوني حتى يكمل la vidéo، ونقول لي وصلت معنا هنايا ومازال ما درت لنا اشتراك في القناة، نقول لك حبيبتي ديري لنا اشتراك وفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد، باش الفيديو يجيك في cortège، يجيك زغرت، باش تكبر لمتنا وتكبر عائلتنا باذن الرحمن. ونقول للمشتركات تاوعي القدم وجدد، نتوما موالين الدار وحمان كتافي، ونبغيكم ونموت عليكم وعائلتي الثانية. شوفوا البنات غادي نخلطوا مليح مليح كيما راكم تشوفوا خياتي، غاية الغاية. شوفوا دوك كي قلت لكم كي نحس هكا تقل في يديا نقلع ال fouet البنات خياتي ونوريكم واش نخدم. غادي نجيب ال batteur ونخدم دوك الحدايد اللي في عمرنا ما خدمنا بهم الشيلات، هادو يخدموا خدمة ال pétrin البنات خياتي. بصح شاهيه العجينة تكون صغيرة، لا كانت كبيرة فوق جهد ال batteur ينحرق لك ال batteur حبيبتي. هنايا كي العجينة راها صغيرة كي شغل ال batteur راه مجهد عليها، فهمتيني حبيبتي. وشوفي الخيط من جبته fouetté. فوته منا الشيرات. قلت لكم انا ما بقاليش عقل خواتاتي، راني مع الحفظة مع الماصو مع البني، الله غالب، الله المستعان. فقط الشيرات اطلبوا ربي لوليداتنا ان شاء الله، الله ينجحهم وينجح كاع وليداتكم ووليدات جميع المسلمين والمسلمات. شوفوا كي راه يعجن كيما ال pétrin خواتاتي، شايله العجينة تكون قليله ما تكونش فايته جهد ال batteur. الشيرات نتفاهموا هنايا باش ال batteur تاعك ما ينحرقش اختي وحبيبتي. شوفي بلا ما نعجن بيديا، بلا ما نستعمل ال pétrin. شوفي اختي وحبيبتي راني خلطه مليح مليح، وراه تعجن لي مشي خلط، راه يعجن الشيرات اخواتاتي. دوك نعجنها مليح مليح بهاد ال batteur كيما قلت لكم. كي نتحصل على العجينة اللي راني نحوس عليها دوك نوريكم خواتاتي كيفاش تجي العجينة. راني نزيد الفارينه بالتدريج. ويا البنات نتوما كاش عشويات قولوا لي خواتاتي، خلوا لي في les commentaires كيما عودتوني هذوك les commentaires الحلوين المعسلين اللي كيما كيفكم. شوفوا بعد ما عجنه ليه، شوفوا كي جات شابه طرية. غادي ندير لها الزيت من الفوق وندير لها sachet ونغطيها الشيرات خواتاتي، وديريها في مكان دافئ باش تطلع لك. البنات انا خزنتها على الاء في الكوشة هذيك. خواتاتي العجين ما تخلي عجين ما تخليكم تعرفوا الدراري ما نكذبوش على بعضياتنا. تعجبني شوفي كون الروغي منا لهنا تعجبني وتدي العجين تموت عليه. ايا خزنتها عليها وخليتها تطلع في خاطرها. وبعد ما طلعت شوفي من هود لها لا خمور لا والو يا اختي ويا حبيبتي. غادي نديرها فوق ال potager تاعي ونقسمها على زوج كيما راكي تشوفي حبيبتي. نص نخدم بيه ونص نخليه ونغطيه حتى نكمل هذاك النص اللي نخدم بيه نبدا في الزاوج. اختي ويا حبيبتي شوفي تقطع لك كمية كبيرة، والله الا تقطع لك كمية كبيرة اختي وحبيبتي. شوفي وهنايا درت هذيك ال sachet ودرت عليها الفارينه باش كي ترفديها من بعدها كي شغل ما تغبنكش. وغادي نحلها الشيلات. شوفوا الدونات ما ترقوهاش خواتاتي، ديروها على حساب صبعك حبيبتي، على حساب صبعك باش من بعد كي تزيد تطلع وتقليها تزيد تطلع غاية، تجيك شابه تجي تشهي. شوفوا التليفون هنا كي راه يدير شيرات، والله الا خلعني خطره يصور غاية خطرش يروح لها العقل البنات. وهنايا دوك نطبعها بواحد الطابع عندي كبير تاع صابلي شيرات خياتي، قاطع وكاع ما يغبنيش. انا ما نبغيش كاع كبيرة كبيرة وما نبغيش صغيرة، متوسطه تجي شابه وتجي ظريفة الشيرات خياتي. شوفوا ومن بعد كينا جبت هادي تاع ال poche تاع la poche تاع ندير بها ال crème chantilly وكاع. شوفوا طاحت لي من يديا، قلت لكم راني فشلانه الشيرات. ايوا شوفوا كي راني فاش راني ندير البنات. مع درت الفارينه في ديك ال sachet ما غاديش تغبني كاع في الرفوت. كاين اللي يدير papier cuisson يديرها كي شغل كاروات هذوك المبتدئات، بصح هذه الطريقة والله لا سهلة. شوفي ما تغبنكش كاع يا حبيبتي، لاخاطش علاه هذه العجينة تاع الدونات ما يليقش تقصحيها اختي. شوفوا كيما قلت لكم على حساب صبعي الشيلات. ودوك نديرها في بلاطو كيما فهمتكم، تاني دايرة فيه ال sachet هذيك ودايره الفارينه من تحت باش كي يخمر لي ونرفد تاني ما ننغبنش كاع اختي. هذه طريقه خير من هذيك تاع تقطعيها هكا كاروات وتقليهم بيهم، غادي تنغبني حبيبتي. شوفي حبيبتي هنايا بعد ما طلعت لي وجدت هنايا الطبسي تاعي. شوفي هذيك ال serviette فيها الفراشات راكم تشوفوا البنات، والزيت تاعي درته يحمى. وشوفوا كي طلعت جات ما شاء الله تبارك الرحمن. وكي بديت نقلي ديك الريحة الله الله، قلت لكم الكوزينة تعبقت بريحه الليم وريحه la vanille. شوفوا كي راني نوري لخواتاتي، نبغيكم ونموت عليكم وانتم عائلتي الثانية. شوفي باغي نوريكم بالحبه الشيرات. هنا الزيت بعد ما حمالي تنقصي للغاز، ما تنقصيش كاع تنقصي باش ما تشربلكش الزيت وما تعليش كاع درجه الحرارة باش ما تنحرقلكش، خليها معتدلة. قعدي تقيسي عليها هكا في الزيت يا اختي ويا حبيبتي، تتنقلي لك من تحت اقلبيها حبيبتي. شوفي وما تجيش كاع شاربه الزيت، تجي ناشفة تجي خفيفة تجي قطن شيرات. قلت لكم خير من تاع الحوانيت البنات خواتاتي، دوها من عندي. شوفوا هذه هي التحميره اللي راني نحوس عليها. شوفوا بعد ما قلحتهم وحمرتهم يجوا ناشفين يجوا شابين ما شاء الله تبارك الرحمن. وغادي نبدا نقلي بالحبه الشيرات باش ما ننغبنش ونوري لخواتاتي في نفس الوقت. ودروك شعلت على الكسرونه تاعي اللي درت فيها bain-marie باش ندوب هذيك الشيكولا تاع دادا الشيرات خياتي. شوفوا كي جات في الذوبان اقلحتها بجهة ودرت لها الزيت باش تعطيني هذيك اللمعان اللي راني نحوس عليه. شوفي يا اختي يا حبيبتي ما تخافيش منها، ما تخسر لك ما والو. ونجيب الحبة تاع الدونات تاعي ونغطس لهذاك الوجه. الله الله، ندير له الماكياج الشيرات. شوفوا كيفاش جا. والبلاطو تاعي تاني هذيك ال sachet نفضتها غير من الفرينة وعاودت رجعتها الشيرات، ودرت هذاك زق الفار، انا نقول له زق الفار وكان اللي يقول له vermicelle، كل وحده وكيفاش تقول له يا حبيبتي ويا اختي. شوفي حبيبتي نزوقها مليح مليح، وندير مع خواتاتي تاني الحبة الثانية. والله العظيم هذه الوصفة ننصحكم بها، تجربوها وما تندموش كاع البنات، والله ما تندموا. شوفوا خياتي كيفاش تجي شابه، تجي علامة ما شاء الله تبارك الرحمن. حنا تقهوينا بيهم وعاود دسيت لهم تاني للصباح باش يشربوا به، قلت لكم يقطع بزاف، تقطع بزاف الشيرات. شوفوا باش ما نضلوش نخمو، نديروا قهوة الصباح مع قهوة العصر، نخلطوها الشيرات. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله تبارك الرحمن. واحد السنيوه ثاني مدورة ما وريتهاش لخواتاتي، وريتكم غير شبا غير نوريكم، راكم فاهمين. جاو كاع كيف كيف، جاو كاع شابين، بصح شاهيه ما بغيتش نطول عليكم الفيديو الشيرات خياتي. ودوك نقسم معاكم حبه، وخلوا لي رايكم في les commentaires كيما عودتوني. شوفوا كي تجي طرية، تجي اسفنجيه، غادي نقسمها مع خياتي، ما تجيش كاع شاربه الزيت، تجي كي القطن، تجي تهبل، تجي ناشفة ما شاء الله تبارك الرحمن. وغادي نخلي خواتاتي ونعاودو نتلاقاو في فيديو جديد. الى اللقاء.